اللهم أعنا على ترك الحرام. اللهم إنا نسألك من علق منا فيه حرام أن تخرجه من قلبه، وأن تبعده عن دربه، وأن تهيئ له أصحابا صالحين يبعدونه عن الحرام وأهله. اللهم باعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إنا نعوذ بك من يد تمتد إلى الحرام، ونعوذ بك من عين لا ترضى إلا بالحرام، ونعوذ بك من لسان ينطق بالحرام. اللهم طهر ألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وقلوبنا من النفاق. اللهم ارزقنا الإخلاص، اللهم ارزقنا الإخلاص، اللهم ارزقنا الإخلاص والتوفيق ودوام النعم وحسن الختام. اللهم أعنا على إتقان الفرائض. اللهم إنا نسألك أن توقظنا في أحب الساعات إليك. اللهم إنا نسألك أن تعيننا على أداء الصلوات في أول الأوقات بأكمل الفرائض والسنن والهيئات. اللهم إنا نسألك أن تعيننا على بر آبائنا وأمهاتنا، ونسألك أن تعيننا على صلاح أزواجنا وأولادنا، ونسألك على أن تعيننا على إخراج الزكاة، ونسألك أن تعيننا على صيام رمضان، ونسألك أن تعيننا على أداء الحج من استطاع إليه سبيلا. اللهم أعنا على إتقان الفرائض حتى نرضيك عنا وترضى علينا. اللهم أعنا على أداء النوافل. اللهم خذ بأيدينا جميعا نحو ما تحبه وترضاه، وباعدنا يا مولانا عما تكرهه وتأباه. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا يا مولانا من الراشدين. اللهم إنا نسألك أن تؤدبنا بآداب سيدنا محمد. اللهم خلقنا بأخلاق سيدنا محمد. اللهم جملنا بصفات سيدنا محمد. اللهم إنا نعوذ بك أن يعلق بنا خلق يوقع في قلب رسولك الكريم ألما علينا أو بغضا لنا. يا رب طهرنا من الأخلاق المرذولة، يا رب طهرنا من الكذب، يا رب طهرنا من الأخلاق السيئة. اللهم حلنا بالأخلاق الحميدة. اللهم أنت حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا، وباعد وجوهنا عن النار. اللهم وإنا نستودعك أولادنا، اللهم قربهم ممن تحب من عبادك، وباعدهم عمن لا تحب من عبادك. اللهم اجعل قلوبهم تعلق بالصالحين. اللهم اجعلهم من أهل القرآن. اللهم اجعلهم من أهل سنة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم متمسكين بشريعتك، مؤتمرين بأمرك، منتهين عن نهيك، واجعلنا قدوة لهم في الخير بكرمك يا أكرم الأكرمين. يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، اغفر لنا كل ذنب أذنبناه، وكل خطيئة أخطيناها، وكل سيئة أمرت الملائكة الكرام بكتابتها علينا. لا تدع لأحد منا همّا إلا فرجته. يا فارج الهم فرج، يا فارج الهم فرج، يا فارج الهم فرج. نحن محتاجون إليك يا رب، فرج الهم عنا وعن كل مهموم، نفس الكرب عنا وعن كل مكروب، أزل الضيق عنا وعن كل متضايق. اللهم وسعها على كل معسر، وفرجها عن كل مكروب، ووسع أرزاق كل من ضاقت أرزاقه بكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم لا تجعل وقوفنا إلا على بابك، ولا تذللنا إلا على أعتابك، ولا مد أيدينا إلا إليك، ولا اعتمادنا إلا عليك. اللهم واحفظ من سافر من أهل هذه البلدة من عبادك الصالحين. اللهم هيئ لهم ملائكة من الأرض ومن السماء. اللهم وسع لهم أرزاقهم، اللهم يسر لهم أمورهم. اللهم وتدارك بلدنا هذا بفرج قريب. يا صاحب الفرج، يا صاحب الفرج، يا صاحب الفرج، عجل لنا بالفرج واجعله محفوفا بألطافك. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.